السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ الحمد لله وشكر لله. اليوم بغيت نوجد معكم الروز بالخضره اللي كيجي الصراحه غزال وبنين. مهم نبداو على بركه الله. هنايا عندي صدر ديال الدجاج اللي قطعته ودرتو يتشحر هنايا باش حيد منه هذا الماء. ما غنعطيكمش لا كونتيتي شحال درت، على حساب كل دار وشحال فيها من واحد. المهم عندي غادا نقول لكم غير اشنو غادا ندير فيها. عندي هنايا كيف ما قلت لكم صدر ديال الدجاج وقطعته، كان عندي في فريغو درته هنايا يتشحر باش حيد منه الماء. عندي هنايا الكروفيت، عندي هنايا خيزو، عندي جلبانه، عندي الفلفله، عندي هنايا المايس، عندي هنايا لاصوص ديال لي نيم. تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش في بلا مع هذه حلوه، تقدروا ديروا في بلاصتها العسل. وعندي هنايا لاصوص صوجا ها هي. وعندي هنايا الثومه اللي درت تقريبا واحد كيبغي الثومه، درت تقريبا واحد 5 الفصوص ديال الثومه وطحنتهم هنايا. وشنو اخر يعني صافي ندوز معاكم دابا باش نصايب هادشي. وعندي الروز، انا غندير الروز بسماتي، تقدروا ديروا حتى الاخر مي سال عليا وصيف. المهم مشيت شريت هذا. المهم انا كيعجبني بسماتي، تقدروا ديروا حتى الاخر ماشي مشكل. الروز اصلا كيجي زوين، راه كيجي معسل هذا الروز كيجي غزال. المهم ندوزوا على بركه الله. هنايا راه ما درت لا زيت لا والو، كنتسنى غير ينشف ليا هاد الدجاج من الماء. عاد غادا نزيد عليه زيت العود، تقدروا ديروا حتى الزبده. المهم انا جهدت عليه البوطه وشويه نفق ماشي مشكل. وهنايا اخوتي خواتاتي زدت شويه ديال زيت العود من بعد ما نشف ليا من الماء وخليته يتشحر. هنايا من بعد ما تشحر ليا صدر ديال الدجاج كيف ما شفتوا معايا، زدت عليه دابا هاد الكروفيت. كنلوح فيه بحال مضاربه انا وياه ما ديت ما جبت ماشي مشكل. المهم من بعد ما نقيته وحيدت ليه الخيوطه ديالو، كنخليه بقشورته بالراس ديالو باش يطلق ليا البنه في الروز. ومن بعد من يطيب راه كل واحد غادي ينقي الكروفيت اللي عنده في التبصيل. مهم وغادا نزيد عليه التوابل ان شاء الله. وهنايا زدت زيت العود. المهم تقدروا ديروا الزيت الروميه اولا الزبده، المهم انا كنخدم بزيت العود غير فاش فين يتشحر ليا هادشي كامل مع بعضياته. وغادا نبدا ندير في التوابل ان شاء الله. انا نسيت الثومه مي غادا نديرها من بعد، كان ليا نشحرها في الاول مي ما نسيتها. هنايا درت سكينجبير وغادا نزيد عليه الثومه. ودرت هنايا لي بزار على حسب كل واحد غيدير لا كونتيتي اللي بغا. كاين اللي غيبغي حار، كاين اللي غيبغي لا، يعني على حسب الذوق. يعني كاع التوابل كل واحد وكيدير على حسب القياس اللي باغي. هنايا هاد التخليطه درت البنت اللي كنت شاركت معكم باني شريت من عندها لي قامه لي زيبيس، راه دايره ليا التخليطه والصراحه زوينه. كنديرها في الحوت وكنديرها في اللحم ولا في الدجاج، كتجي زوينه، تخليطه زوينه فيها قرنفل فيها بزاف د الحوايج. المهم عجباتني انا هاد لي زيبيس، خديت من عندها كيلو. وهنايا زدت الخرقوم. ما غاداش ندير انا مطيشه، تقدروا ديروها مي انا ما درتهاش، اكتفيت غير بالتحميره. التحميره حلوه ما تخلعوش منها، راه ما حاراش،
حيت انا اصلا ما عنديش مع الحرور، مي هادي غير تحميره حلوه. هنايا درت 2 كيسان ديال الماء، وغادا ندير كاس ديال الروز. كيف ما معروف على الا دار كاس ديال الروز كيداروا معاه 2 كيسان ديال الماء باش كيطيب على خاطرو. وهنا زدت هاد خيزو اللي قطعت، غير هو احسن ديروا قطع صغيورين بحال هادو باش يطيب مع الروز. انا رجاني هو هذاك. وهنا انا كنت داويه في لا فيديو مي حيت الهضره ودويت فوق الفيديو. وهنا زدت القزبر من بعد ما قطعته، والتوابل كامله غادا نديرها في دقه واحده، وغادا نغطي الكوكوط ونخليها طيب على خاطرها. نقص البوطه حتى اللافان، يعني غنقصها مزيان عاد وصافي نغطيها بقفالته. غادا نخليها تطيب على خاطرها، ومره غادي نخلي ضروري غنحركوه شويه. عندي هنايا لاصوص تاع لينام كيف ما قلت لكم في الاول. تقدروا ما ديروهاش، تقدروا ديروا العسل في بلاصتها غير هي، وتقدروا ما ديروهاش كاع، لانه الصراحه كتجي فيه الروز هذيك الحلاوه ديال لاصوص ديال لينام كتجي واعره. المهم جربوها، وإلا ما كانتش متوفره عندكم ديروا شويه ديال العسل اولا السكر، كل واحد ولكن غير شويه ما تكتروش. هنا درت لاصوص صوجا، عندي لا صالي، وغدا ندير الملحه من بعد على حساب نسيتها. فوالا درتها دابا. وهنايا درت الفلفله، تقدروا تشحروها في الاول، غير انا ما شحرتهاش من الاول، درتها يعني عادي ولكن كتجي زوينه. درت جلبانه، هنا زدت المايس، وهنايا عندي درت كاس ديال الروز، يعني الكاس اللي عبرت به الماء عبرت به الروز. درت 2 كيسان تاع الماء كيف ما شفتوا معايا في الاول، ودرت كاس ديال الروز باش يطيب ليا على خاطره ويجيني ناشف باش ما يجيش فيه الماء. وكيف ما قلت لكم كنقص عليه البوطه مزيان باش ما يتحرقش ليا. المهم اخوتي خواتاتي، هذا هو الشكل النهائي ديال الروز اللي وجدت معكم بالدجاج والكروفيط والخضره. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم، راه كيجي زوين وبنين بالصوجه اللي كنزيدوه وبهذيك لاصوص ديال لاصوص تاع لينام، راه كتجي واعره الصراحه تقال. ومهم الروز راه كيف ما معروف عليه، الا درنا كاس ديال الروز كنزيدوه 2 كيسان ديال الماء، يعني ديما الدوبل ديالو باش كيطيب لينا مزيان باش ما كيبقاش فيه الماء. مهم انا هاد الطريقه هي هذه اللي كندير ديما. كنتمنى هاد الوصفه تكون عجباتكم،
والخضر راه ماشي ضروري ديروا هاد الخضره اللي درت انا، يعني الخضر اختياريين، الخضره اللي متوفره عندكم في الدار كديروها. ونتمنى هاد الفيديو تكون عجباتكم، وكنتمنى منكم ديروا لا بارطاج وديروا ليا جيم وتكتبوا لي كومونتيرات زوينه. وكيف ما ديما الله يحفظكم ليا يا ربي امين. ومهم تلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، والسلام عليكم.